procéder dans notre liste des actes qui sont dispensés au niveau des établissements pour les organismes sous tutelle et bien sûr tous les options et d'évaluation. Elle est le salut de la santé, à mes yeux. تعاقد كل مريض يدخل المستشفى عنده شكون يخلص عليه او مضمون صندوق ضامن اجتماعي او ضمانات اخرى او ما عندوش الدوله او ما هوش من معوزين وكلش فيه ضمانات اخرى احنا ما راش نغيروا الوضع الحالي بجانيه الطب او لا حبينا نعمل كما يجري في العالم كله هذا مستشفى رائع عنده مستشفى عالي هذاك باش يبقاو يتنافسوا ولما يكون مدير مستشفى عنده جراح او طبيب في القلب من احسن الاخر يشدوا يخلصوا اكثر يشجعوا اكثر اذا كانت مصلحه تخدم اكثر هذيك الميزانيه اللي نمدوها حنا نتمناو تتمد ونعرفوا وين تروح ونشجعوا الخدمات ونشجعوا الاقسام اللي تخدم ونشجعوا النفقات ونصبحوا مستشفيات هذه اللي تدير وهذا الماناجمنت هذا معمول في كل مكان باش نقعدوا كامل في مستوى واحد اللي يخدم واللي ما يخدمش لا